السلام عليكم. اليوم محاضرتنا عن النوكارديا. الكونتنتس مال هاي المحاضرة راح نعرف شنو هاي البكتيريا النوكارديا، الفيتشرز مالتها، الباثوجينيسيس، الديزيزز اللي تسوي، والتريتمنت اللي نعالج بيه النوكارديوسيس. نبدأ أول شي بالسبيشيز اوف ميديكال امبورتنس. عندنا اثنين، النوكارديا استيرويدز والنوكارديا برازيلنسيس. دول الاثنين سبيشيز المفروض نعرف أساميهم، واللي يفيدنا هنا نعرف السبيشيز إنه كل وحدة تسوي ديزيز مختلف. يعني for example النوكارديا استيرويدز تسوي البulmonary infection pulmonary disease pulmonary nocardiosis، بينما النوكارديا برازيلنسيس تسوي cutaneous infection. زين هسه نجي نحكي عليهم اثنيناتهم كأنما هم سبيشيز واحد، كأنما بنحكي عن النوكارديا بصورة عامة لأنه ماكو فرق بيناتهم بالدistinguishing features. فنبدي بالدistinguishing features. أول شيء هم اثنيناتهم جرام بوزيتيف رودز. لما نسوي جرام ستينينج راح يكونون جرام بوزيتيف، ياخذون الصبغة البيربل أو هاي البلو الدارك بلو، وهي شكلها رودز. بعد شيء مهم همين هي ايروبيك. اذا تذكرون اخذنا محاضره الاكتينومايسيس السابقه، قلنا الاكتينومايسيس والنوكارديا يتشابهون بهوايه من الصفات، والمطلوب من عندنا انه نميز how to distinguish between them, how to differentiate between them. شلون راح نفرق هاي عن هاي النقاط الاختلاف الاساسيه ونقاط التشابه نعرفها. فاول نقطه عندنا هي الايروبيك. هاي ايروبيك دي كانت انيروبس اذا نتذكر الاكتينومايسيس. النوكارديا هي ايروبيك تحب الاكسجين. هي برانشنج رود مثل الاكتينومايسيس. هي هاي مثل ما نشوفها هنا مثل الفنجاي شكلها، عندها نتورك اوف مايسيليوم، ويعني تشبه المايسيليوم مال الفنجاي عند هايفي. بس طبعا هاي بكتيريا ما عندها هاي السوالف، بس هي شكلها يجي فيلمنتس يعني برانشنج رود. تكون بعد شي نقطة مهمة كلش مهمة هنا هي بالدistinguishing features مال النوكارديا انه partially acid fast staining يصير بيها. لما نستخدم acid fast stain نحاول نصبغ هاي البكتيريا تكون partial. يعني شنو partial؟ يعني تنصبغ، تاخذ صبغه تبين ريد اندر مايكروسكوب، وينصبغ يبين ريد المفروض بالاسيد فاست، وقسم من عندها يبقى بلو ان كلر، فمعناها اتس partial مو completely. بس احنا نعرف انه نخلي ببالنا انه هي acid fast stain take the stain مثل ما نشوفه هنا بهاي الصوره هاي سلايد، انه هاي الخطوط الحمر هاي هي رودز فيلمنتس اند لونها احمر ريد لانه ماخذه الاسيد فاست ستيننج. طبعا الميكانيزم مال اسيد فاست ستيننج حاكيها بالتي بي. طبعا التي بي هم كانت فولي اسيد فاست ستيننج، يعني تاخذ الاسيد فاست ستين. هنا عندنا partial acid fast stain. وطبعا الانفكشن خلينا ناخذه من هسه. الانفكشن النوكارديوسيس البلمونري ديزيز يشبه التي بي، فلذلك حتى نميز عنه راح يطلع اثنيناتهم اسيد فاست ستيننج بكتيريا. هاي شغله. الشغله الثانيه انه السكين تيست اللي كان عندنا بالتي بي يطلع بوزيتيف، هذا راح ممكن يميز لنا عن انه اذا كان تي بي انفكشن اذا طلع بوزيتيف سكين تيست، او اذا طلع نيجاتيف فمعناها احتمال هاي نوكارديا. فور اكزامبل راح ناخذها اكيد بالديزيزز بعدين كنوت. بس هسه حتى نتذكر انه هاي اسيد فاست تسوي pulmonary disease يشبه التي بي، نميز بيناتهم عن طريق البي بي دي او البيوريفايد بروتين ديريفيتيف او السكين تيست هو نفسه. زين الفكره الاساسيه مال شلون يصير اسيد فاست ستيننج، عندها مايكوليك اسيد المفروض بالسيل وول. بالنوكارديا هو انترميديت لينك فياخذ ويك اسيد فاست ستيننج. عندها ليبيدز بالسيل وول، لذلك هو هذا قلنا المايكوليك اسيد اللي هو انترميديت لينك، هو راح يسوي ريتين يعني يحتفظ بالصبغه الريد مال اسيد فاست ستيننج. بعد بالدistinguishing features احنا شوي طلعنا عن الموضوع. المهم نرجع انه نون موتايل and no spore forming، ما تسوي لا سبورز ولا تتحرك حالها حال الاكتينومايسيس. وبعد نقطة نخش بها الاكتينومايسيس اللي هي تسوي سلفر جرانيولز بالليجن. مثل ما نشوف هذا cutaneous سكين ليجن، هذا مكان الليجن صاير انفكشن هنا. هاي النقاط الصفر او هاي الدعابل الصفر هاي هي السلفر جرانيولز، اللي اذا ممكن نعصرها هاي كانما ساينس تراكت. نعرف شنو يعني ساينس تراكت بمحاضرة الاكتينومايسيس. ممكن تبين هذه هنا طلع على الجوز، هاي الدعبلة الصفراء هاي السلفر جرانيولز كانت تفيدنا بالدايجنوسيس. distinctive feature هذه الاكتينومايسيس اكتينومايكوسيس والنوكارديا النوكارديوسيس السكين انفكشن انه سلفر جرانيولز. regarding الريزرفوار، فالنوكارديا موجودة بالسويل والدست.
نقطة كلش أساسية وكلش مهمة وراح ناخذها بالترانسميشن وناخذها بالبريفنشن مرة الأخ أجين، إنه اللي يمشي حافي بالسويل وبالدست يمشي ممكن يصير عنده النوكارديا ويصير عنده المايسيتوما. ف it's important to keep this in mind إنه الريزرفوار مال النوكارديا هو بالسويل والدست. إذا نريد نتذكر الأكتينومايسيس الريزرفوار مالتها كان it's a normal flora كانت، بينما النوكارديا هي أبدًا not a part of human normal flora. regarding transmission هذا exogenous، هناك كان endogenous، كان موجود بالاورال كافيتي قلنا as a normal flora. اذا صار اي injury بالميوكوزا او بالدنتال injury او procedure ممكن يصير عندي لامبيجو، ممكن يصير عندي infection بالسيرفايكوفيشال infection يعني etc. ف it's an endogenous infection، بينما هذا exclusively exogenous infection اللي هي not normal flora، فأكيد يكون exogenous transmission. airborne inhalation هو الموست common يسوي pulmonary disease. ممكن traumatic transplantation أو implantation due to minor trauma، مباشرة تدخل البكتيريا into this minor cut minor injury بالسكن، أو direct inoculation of skin or soft tissue. For example this deep wound عبر skin subcutaneous tissue وسط deep، ممكن inoculation البكتيريا تصير وتسوي لي cellulitis or deep abscesses، أو ممكن إنه الشوكة اللي هو thorn prick يسموها، شوكة مع الزرع مع الورد etc. إذا واحد لزمها وطبت بأصبعه مثلا for example تسوي هم direct inoculation of this bacteria deep into the tissue into the phalanx distal phalanx مع الفينجر for example، ويسوي نوع من أنواع الديزيزز الكوتينيوس disease راح ناخذه بعد شوي also. يصير outbreak also بالoncology units بالtransplant unit transplant patient أو الcancer patient بالsurgical wounds البيشنت اللي عندهم surgical wounds due to fomite، يعني بالفومايت النقل اللي هي الأغراض اللي يستخدموها، أو ممكن بالhealth care worker hands إذا يعني infected الهاند ممكن تنقل as a vector يعني تنقل بالهاندز. الباثوجينيسيس والفيرولنس طبعا النوكارديا uncertain الباثوجينيسيتي مالتها، بس اكو some hypothesis راح نحكيها هسه ونركز عليها، انه عندهم enzymes and toxins اللي يهمنا انه نعرف السوبر اوكسايد ديسميوتيز اختصارها اس او دي. اذا تخيل انه النيوتروفيل مالتي اخذت او الماكروفيج مالتي اخذت النوكارديا بداخلها تريد تقتلها، راح تنطيها reactive oxygen species، يعني شلون نقول اكتيف اوكسجين هذا يقتل يعني يكون توكسيك للبكتيريا اللي هو O2-. البكتيريا هاي عندها فشي اسمه سوبر اوكسايد ديسميوتيز، هذا سوبر اوكسجين اتصور يسموه اللي هو O2-. فهذا ديسميوتيز يعني هذا كانما بميوتيشن هذا الاكسجين يوخره يرجعه طبيعي، يرجع اكسجين طبيعي عن طريق انزيم اس او دي اللي هو سوبر اوكسايد ديسميوتيز، فهذا ينطيها باثوجينيسيتي، يعني هذا التوكسيك سبستانس حولته الى non harmful substance. But one of the byproducts من هذه الرياكشن هو H2O2 أو الهيدروجين بيروكسيد إذا نتذكره. فممكن الكاتاليز هو راح يحول H2O2 إلى H2O2 نتذكره بالتست كان يطلع لي bubbles، هذه نتيجة لتكوين الأكسجين إذا كانت البكتيريا كاتاليز بوزيتيف ومي. المي أكيد non harmful والأكسجين وحده also non harmful. فهذه الانزيمز والتوكسين عندها بعد other enzymes and toxins، بس هذا هو اللي يفيدنا. resistant للنيوتروفيل mediated killing أكيد عرفنا واحدة منها إنه عندها الكاتاليز انزيم هي كاتاليز بوزيتيف، وعندها سوبر اوكسايد ديزميوتيز، وعندها other mechanisms out of spectrum أكيد of this presentation إنه نحكي بيها بديتيلز، بس هي resistant للنيوتروفيل mediated killing. النقطة الأساسية بعد إحنا قلنا تشبه التي بي بهواية من الصفات. أول شيء هي acid fast sustaining حتى لو partial أوكي، تسوي pulmonary disease أوكي همين عرفنا، بس البي بي دي يكون نيجاتيف اللي هو سكين تيست اللي نستخدمه بالتي بي يطلع بوزيتيف. والشغلة الثالثة تشبه التي بي إنه inhibits الفيجوسوم لايزوزوم فيوجن اللي كانت يسويها التي بي also، إنه الفكرة إنه من البكتيريا تفوت بداخل السيل المفروض تصير يعني بداخل بالفيجوسيتوسيس تدخل بالفيجوسوم، اللايزوزوم اللي هو مليانه انزيمز تكون مال دايجستشن حتى تقتل هاي البكتيريا واي سبستانس تدخل بهاي الفاكيول، المفروض تندمج الفيجوسوم ويا اللايزوزوم وتصير فيجولايسوسوم وتصير ديستركشن soluble debris تطلع بالاكزوسايتوسيس من كتله البكتيريا. بس بحاله التي بي فور اكزامبل او لا، هنا موضوعنا النوكارديا انه هذه الخطوه يصير بها ما تصير، يعني الفيجوسوم ما تتحد ويا اللايزوزوم، فبذلك البكتيريا تظل عايشه بالفيجوسوم، اللايزوزوم الكيلر انزيمز ما تجي يمها ولا تتقرب، فراح تبقى عايشه 4 years. وبعد شغله الاخ نريد نذكرها
حتى لو نوت هاي يلد كلش، انه يصير L forms بكتيريا. ال L form حتى نعرفه انه البكتيريا هاي عندها سيل وول. لما وحده من الباثوجينيك فاكتور مالتها او الفيرولنس فاكتور تفقد السيل وول مالتها، يعني البكتيريا اللي تفقد السيل وول مالتها بالنكست جنريشن بالدوتر سيلز مالتها يسموها ال فورم، اللي هي سيل وول ديفيشنت اورجانيزم. فمعناها راح يبقى عندها بس سيل ممبرين داير مدايرها، فهاي كان عندها سيل وول، فقدتها صار عندها بس سيل ممبرين، تصير ديستورتد ان شيب، يعني ممكن يتخربط شكلها، ما عندها يونيفورم شيب، وهذا ايضا ينطيها سرفايفل انتو ماكروفيج فور ييرز. فمجرد نخليها ببالنا. بعد نعيد الحكي هنا هسه مره الاخ بشكل شويه بشكل نوتس، انه ممكن انهاليشن قلنا تدخل البكتيريا، او ممكن تروما دايركت انوكيوليشن او امبلانتيشن انتو ذا تيشو راح تروح للماكروفيج. اذا تذكرون بالتي بي كان عندنا شيء اسمه الكورد فاكتور، اللي هو كان باثوجينيك اند فيرولنت فاكتور للتي بي، اللي هو يمنع الفيجولايسوسوم فيوجن، فيجوسوم لايسوسوم فيوجن. هنا نفس الشيء هم قلنا نفس الباثوجينيسيس هنا عندي. إذا دخلت بالنيوتروفيل والماكروفيج مثل ما حكيناها بالنقطة الأولى مال انزيمز اند توكسينز، إذا O2 نيجاتيف أو هذا هو سوبر أكسجين أو رياكتيف أكسجين سبيشيز، إذا النيوتروفيل مالتي أو الماكروفيج تشمر على البكتيريا حتى تقتلها، البكتيريا عندها فد انزيم اسمه السوبر أكسايد ديسميوتيز. هذا السوبر أكسايد ديسميوتيز يحول ال O2 نيجاتيف إلى O2 plus H2O2. ال H2O2 still هذا توكسيك، بس عندها كاتاليز also البكتيريا كاتاليز بوزيتيف، فراح تحول هذا ال H2O2 إلى H2O and O2، وذول اثنيناتهم harmless substances. فهذا هي الباثوجينيسيس، الكاتاليز والكورد فاكتور. بعد انه regarding pathogenesis بالimmunosuppression patient او الكانسر patient دول يصيروا predisposed to pulmonary infection opportunistic infection، بينما راح ناخذه بعدين انه السكين infection او الcutaneous infection حتى بالimmunocompetent patient، يعني الهيلثي بيرسون الويل بيرسون اللي ما عنده شيء ممكن يصير عنده cutaneous infection، بينما الpulmonary infection عادة يكون opportunistic، يعني في opportunity تجي البكتيريا بحالة immunocompromised status or cancer patient هذا يصير عنده pulmonary infection. The predisposing factors قلنا هو opportunistic عادة، مع الكوتينيوس يكون بالhealthy persons. predisposing عندي هواية immunocompromised status, for example pre-existing immune dysfunction, steroid use, organ transplantation, hematologic malignancy, HIV, or other conditions, for example alcoholism, chronic pulmonary disorders, or tuberculosis, pulmonary TB. هسه regarding الديزيزز فتسويها النوكارديا تسوي نوكارديوسيس الديزيز. عادة اما يكون pulmonary هذا الموست كومن، او يكون cutaneous disease او disseminated، سواء CNS heart or even eye infection يستخدمون contact lenses العدسات اللاصقة. اذا كانت infected يسوي نوكارديوسيس. وبالنسبة للهارت ممكن يسوي infective endocarditis، one of types يعني of infective endocarditis، بس هذول rare. واللي يهمنا راح نبدي هسه بالبلمونري انفكشن. الديزيزز النوكارديوسيس قلنا سميناه، فاذا سمعتوا ديزيز اسمه نوكارديوسيس you should think of cavitary او cavitatory او cavitary bronchopulmonary nocardiasis، يسوي cavitation باللنج. اذا نشوف هذا الاكس راي هذا chest x-ray، this is a PA view. نشوف الرايت لانج صار بها consolidation، او هنا عندي فد shadowing لونه ابيض، this is pneumonia طبعا بالرايت upper zone او الرايت upper lobe. اذا ناخذ lateral x-ray نشوفه. حكينا بالبداية انه النوكارديا استيرويدز هي اللي تسوي لي pulmonary infection، بينما البرازيلينسز اللي راح ناخذها بالسلايد الجاي هي تسوي cutaneous infection. عادة immunocompromised patient يصير عنده respiratory illness مال نوكارديا، for example immunocompromised status ياخذ steroids، عنده chronic granulomatous disease، عنده cystic fibrosis etc. disease could be acute، هسه صار رأسا deterioration أو subacute أو chronic صار له فترة النوكارديوسيس. السيمتومز مالته عادة هي respiratory illness، يصير كف فيفر ديسنيا diffuse pneumonia مثل ما نشوفه هنا، أو with cavitation ممكن يسوي cavitatory lesion راح نشوفه next slides، راح نشوف x-ray with cavitation. فإذا نشوف هنا شلون صار عندي lobar pneumonia or diffuse pneumonia. النوكارديوسيس may spread hematogenously يعني بالبلد
للبرين ويسوي لي brain abscesses. هذا CNS complication of nocardia. يسوي brain abscess مثل ما نشوف إن هنا brain MRI. هذا axial view، هذا sagittal view. بالاكزيال فيو نشوف on the left hemisphere، هذا الليفت هيمسفير. عندي هنا واحدة بصفها، وهنا اللخ. مثل ما نشوف هنا عندي 3 abscesses دا أقدر أشوفها. فأكو نقطة أساسية هم هنا لازم نتوقف فيهم هلا بالبرين abscesses اللي تصير بالنوكارديوسيس، إنه عادة هي تكون multiple مو single. بينما اللي كانت تصير عندي بالأكتينومايسيس، أكتينومايسيس إسرائيلية، كانت تسوي لي single أو solitary brain abscess. فهي أيضا واحدة من distinguishing features بيناتهم. Regarding الcutaneous أو subcutaneous nocardiosis، عادة through traumatic transplantation بالimmunocompetent patient، مثل ما قلنا واحد دا يمشي بالحديقة ونشكب إصبعه، أو direct جرح مع بالسكن أو deep wound. mostly هي nocardia brasiliensis اللي تسويها هذا السبيشيز. السيمبتومز عادة يا أما يكون superficial infection اللي هو السيلولايتس، أو يكون draining subcutaneous abscesses هذا هو الديب infection، ويصير عندي granules اللي هي مايسيتوما. راح نعرف شنو هذا الديزيز مايسيتوما بارت 2 مال هاي البرزنتيشن. راح ناخذ المايسيتوما بارت 2. وأيضا بالمايسيتوما ممكن نشوف السلفر granules، أو بالسكين infection in general مال النوكارديا ممكن نشوف السلفر granules اللي شفناها بالبداية ب distinguishing features، وماخذيها أيضا بالأكتينومايكوسيس infection. أو ممكن يصير disease آخر من cutaneous، بس هذا lymphoCutaneous، يعني lymphatic drainage and skin is involved بهذا الانفكشن. أكو disease راح تاخذوه بالمايكولوجي بالفنجاي fungal infection، هو sporotrichosis اسمه. فالفنجاي واحدة من الفنجس اللي هو يمكن جاردنز ديزيز هيجي اسمه، انه ينشك واحد بصبعه بالثورن بريك، يعني بالشوكه مال ورده او الشوكه مال زرع، فراح تفوت البكتيريا يعني deep inoculation into the distal phalanx for example او بالهاند. فالليمفاتيك درينج مال هاي الاريا او مال هذا الاصبع مال البالم راح يصير بي انفكشن، يعني السكن اوكي صار بي انفكشن، والليمفاتيك درينج الليمفاتيك فيسل صار بيها انفكشن، فراح نشوفها لحد ما توصل للدريننج ليمف نودز اللي فور اكزامبل بالاكزيلا صايره. فهذا ستريك يصير لاين اوف ستريك اوف ريد ستريكس لونه احمر على طول الفورارم بالانتيرير اسبكت مال الفورارم والارم لحد ما يوصل الاكزيلا. هذا يعني ليمفانجايتس يصير هم من عنده. فالليمفوكيتينيوس انفكشن ممكن يصير also بالنوكارديا. It's a bacterial infection، هنا لازم نميزهم. The clinical presentation احنا عرفنا الديزيزز. في clinical presentation also يا اما pulmonary يا اما mucocutaneous يا اما disseminated for example CNS or eye or heart infection. حكينا نبدي بأول واحد نفوت شوية details. احنا هسه حكيناهم، بس هسه خلينا نقول مثل recap or more details نحكي على كل واحد. الcutaneous أو mucocutaneous infection عادة مثل ما نشوف بهاي الصورة، هذا هو cutaneous infection with ulcerated lesions. هذا after treatment أو after healing up راح نشوف السكارينج والفايبروسيس، سكارز جدا كبيرة. وعادة عرفنا إنه الميوكوكيتينيوس انفكشن مال نوكارديا يصير بالنورمال بيبل، نورمال هوست، يعني مو immunocompromised وإنما immunocompetent، وعادة after minor trauma أو أي شيء يسوي inoculation of the bacteria into the skin or the subcutaneous tissue. وعادة هنا يكون located distally on the limbs، يعني classically the foot يصير اللي يسموها المادورا foot اللي هي المايسيتوما اللي راح ناخذها بالsecond part of this presentation or this lecture. فدا نشوف هنا هاي الفوت شلون صاير بيها granulation، دا نشوف هنا swelling and distortion of the foot وياها granules هاي لونها أسود black granules، draining sinuses multiple draining sinuses. فهذه هي المايسيتوما اللي راح نتعرف عليها أكثر ب part 2 مثل ما قلنا. ف it's one of the causes طبعا هي bacterial اللي هي النوكارديا تسويها. يكون عادة suppurative lesion، الميوكوكيتينيوس lesion يصير progressive fibrosis، necrosis، sinus tract formation and destruction of adjacent tissue سواء كانت skin، subcutaneous, muscles and even destroy the bone. هنا نشوف هاي scalp of a patient صار عنده cutaneous nocardiosis with a cranial and cerebral extension، فممكن يدخل أصلاً للبرين يسوي nocardiosis. Regarding the pulmonary infection هو most common reported presentation، تقريباً 40%
of the presentation مال نوكارديوسيس هو pulmonary، حتى شبهناه بالتي بي وقلنا هو يشبه الصفات فيسوي pulmonary illness also nocardiosis. نشوف هنا هسه axial CT scan of the chest، نشوف هذا pulmonary window انه lung window مبين يسموه. الارو هنا مثل ما نشوف يأشر على lung nodules والبوردرز مالتها irregular. so هاي الكيس كان عندها pulmonary nocardiosis. اكو شيء اسمه الهيلو ساين، يعني شلون نقول البياض داير مداير فد شيء. اوكي مثل ما نشوف هنا هاي هالو ساين manifestation of aspergillus neutropenic patient، يعني البيشنت اللي عنده نوكارديوسيس راح يصير عنده cavitary lesion in the lung. فهاي الكافيتي اللي صارت عنده ممكن fungal infection اللي هو الاسبرجيلس راح يفوت بهاي الكافيتي اللي اصلا بريفورمد سواء بالتي بي انفكشن همين كافيتي او النوكارديا همين تسوي كافيتاري ليجن. فالاسبرجيلس بيها فلما نشوفها بالسي تي سكان فور اكزامبل راح نشوف هاي الهالو ساين. اذا كان immunocompromised patient يعني اكيد حتى يصير عنده هذا الفنجل انفكشن. يصير fibrotic lung disease، فهنا صار مرحلة الirreversible. هذا اكس راي هنا نشوف هذا patient in known case of nocardiosis on the right lung نشوف اكو 3 nodules اللي بالنص صاير بيها cavitation. differential diagnosis بالنسبة للpulmonary nocardiosis نشك بايوجينيك infection، نشك بالتي بي، كلش التي بي نشك بيه. ليش؟ لأنه قلنا أول شيء acid fast stain تطلع، cavitary pulmonary lesion، ممكن aspergillus super يعني infection بالكافيتي. بس اللي فرقنا عن التي بي قلنا اللي هو PPD test أو السكين تيست، وهذا partial acid fast staining. ممكن نشك بالactinomycetes همين تسوي كانت pulmonary illness، بالchest thoracic illness. كريبتو كوكوسيس هذا فنجل انفكشن، او بناين تيومر لانه هي كنوديول نشوفها هنا بهذا الاكس راي. فممكن كديفرنشيال هذا تيومر اذا كان وحده مثلا فور اكزامبل النيوبليجيا انه هي اصلا سلو جروينج. لما ناخذ هذا الاكس راي وناخذ اكس راي قبل شهر فور اكزامبل راح نشوفها تقريبا نفس الحجم او شويه كبران يجي مليمين فور اكزامبل. so it's a slow growing يعني هذا rise suspicion of tumor. قلنا هو ممكن يكون acute أو subacute أو chronic illness، فقدر نحكي هنا بحالة chronic illness. other presentations اللي هم rare for example قلنا CNS كلش important. نشوف هنا هذا brain MRI on the left هاي الصورة هذا axial on the right هذا coronal section. نشوف اكو both hemispheres اكو abscesses صايرة هنا بالfrontal هنا بالoccipital axis عفوا parietal هنا frontal هنا بالparietal lobes of the brain صار عندي multiple abscesses. الساينز مال CNS infection عادة كأنما abscess أي pyogenic infection يصير عنده fever malaise etc. نقطة مهمة حكيناها ونظل نعيدها لأنه النقاط المهمة نعيدها هواية، والنقاط اللي مو مهمة واللي ما أريد أركز عليها واللي ما أركز عليها معناها لا تشيلها هم. بس النقاط اللي أركز عليها إنه هاي هي الهايلد اللي هي واحدة من عندهم هذه CNS infection بالنوكارديوسيس، إنه multiple brain abscesses بحالة النوكارديا مثل ما نشوف بالMRI هذا وبالMRI السابق اللي شفناه، بينما solitary brain abscess بالactinomycosis. هاي واحدة من important distinguishing features بيناتهم. الاي انفكشن قلنا بالكونتاكت لينسز ممكن اوكيولار سيرجري ممكن دايركت تروما تصير عندي كورنيال انفكشن. الدايجنوسيس نسوي كلتشر السبيسيمنز اللي ناخذها يا اما سبيوتم اذا عنده pulmonary illness او برونكوالفيولار نافاج همين اذا كان عنده pulmonary illness. بس ناخذه اذا ماكو بس ناخذ بايوبسي او بالاوتوبسي ممكن او نسوي له ستيننج يا اما جرام ستين يطلع بوزيتيف فيلامنتس مثل ما نشوف بالصوره الفوق، او نصبغها جرام ستين عفوا اسيد فاست ستين هي موديفايد جيل نيلسون ستيننج نفسها نستخدمها بال تي بي المفروض تطلع partial acid fast staining مثل ما نشوفها هنا بهاي الصورة انه ماخذه لون ريد، بينما هنا هذه هي الجرام staining نشوفها purple لونها. biochemical test could be utilized for example catalase positive catalase positive واحدة من الباثوجينيك اصلا فاكتورز مالته انه catalase positive نشوفه هنا التست، وتصير nitrate reduction test positive and urease test positive.
PCR هو ال most reliable diagnostic test لأنه راح يروح على الجينوم مباشرة على ال DNA على المادة الوراثية ويكون specific and sensitive. More notes regarding ال diagnosis مال النوكارديا. ممكن نستخدم another stain اللي هي أورامين رودامين staining اللي هو نستخدم بيها fluorescence microscopy. فالميكروسكوب والبكتيريا نصبغها بالأورامين رودامين ونشوفها بهذا الميكروسكوب راح تبين هاي green apple لونها لأن هذا هو لون الفلوريسنس، بس هذا not specific but sensitive لذلك يستخدموه بالسكرينينج. ال PPD حكينا بيه إنه to rule out TB. symptoms similar لل TB بس ال TB يكون acid fast، هذا partial acid fast، والنوكارديا بالimmunocompromised patient. ما أريد أحكي وأطول بالculture media أبد مو موضوعي low yield information، بس ممكن يستخدمون blood agar or chocolate agar. ممكن يستخدمون mycobacterial media for example Lowenstein Jensen agar. fungal media حلو إنه تحفظوه من هسه بالمايكولوجي راح تسمعوه هواية اللي هو saprose dextrose agar أو saprode agar alone. Regarding the treatment المفروض نعرف ال drug of choice for nocardiosis هو sulfonamides in high doses or trimethoprim sulfomethoxazole. بالنسبة للنون CNS cases 6 شهور. بالنسبة لل CNS cases for a year the treatment يطول. Relapses occur maybe after stopping the treatment. بالنسبة لل AIDS patients اللي هم immunocompromised يحتاجون lifelong suppressive trimethoprim sulfomethoxazole antibiotic. severe cases اكو other antibiotic بس المهم نعرف ال drug of choice هو السلفوناميدز أو trimethoprim sulfomethoxazole. the severe cases ممكن نستخدم الإمبينيم، الأميكاسين أو اللينزوليد. هسه let's recap عن حكينا عن النوكارديا steroids and نوكارديا برازيلينسيس. هم اثنيناتهم يكونون catalase and urease test positive. هم gram positive. هم filamentous bacilli شفناهم. aerobic partially acid fast staining ويسوون disease يا أما cavitary bronchopulmonary disease أو mycetoma أو cutaneous infection. هسه راح نعرف شنو المايسيتوما in this second part of the presentation. المايسيتوما مصطلح نطلق على ال cutaneous infection خلينا نسميه اللي تسبب لي النوكارديا اللي أخذنا، بس أكو other causes أكيد أكو other bacteria تسوي المايسيتوما أو other fungal organisms تسوي المايسيتوما. الفكرة مالته هو عادة on the foot مثل ما نشوف هاي الفوت عادة إنه يصير distortion بالفوت. فإذا نريد تعريفه هو chronic progressive destructive inflammatory disease. راح نشوفه هواي صور إليه وراح نفوت deep بالديتيلز مال مايسيتوما وشنو هو حتى نفهمه. واخذنا أيضا بالأكتينومايسز أكتينومايكوسز كان همنا مر علينا هالمصطلح وقلنا نشرحه بالمحاضرة الجاية مال نوكارديا. عادة مثل ما قلنا على الفوت ويصير multiple draining sinuses tracts and discharge ويطلع بيها grains. هاي epidemiology مالته مو كلش هاي يلد بس كانوا قبل يسموه المادورا فوت لأنه فد Indian town اسمها مادورا أول كيس اكتشفوه هناك فلذلك يسموها كانوا المادورا فوت. But now it's called mycetoma. Causative agents of mycetoma either could be bacterial or fungal. اللي يهمنا ذولا أول اثنين عرف النوكارديا steroids والنوكارديا برازيلينسيس. That's why إنه خلينا المايسيتوما التوبيك بهاي البرزنتيشن مال النوكارديا. Regarding the transmission هي تصير بالفوت فنخليها ببالنا يا أما direct infection أو trauma minor trauma thorn prick penetrating injury or due to walking barefoot in the desert in the dust in the soil موجود. فالنوكارديا موجودة عرفنا الريزرفوار مالتها بالسويل وبالدست فإذا walking barefoot ممكن transmit the infection. الكلينيكال picture شفنا هاي الصورة سابقا. هاي الفوت right foot of a patient with mycetoma multiple draining sinuses and black grains. عادة هذا يكون chronic illness مثل ما قلنا بالدefinition مالته أول سلايد إنه it's a chronic progressive illness فيكون painless in nature and could if left untreated يكون fatal or disability تكون عالية به. عادة يكون به multiple bacteria responsible for the infection يعني super infection أو secondary bacterial infection is common وهذا يسوي fatal septicemia for example if gram negative bacteria راحت
ويسوي pain لأنه هذا راح يصير acute infection مرت اللغة، يعني هو chronic illness أوكي بس secondary acute bacterial infection، وممكن amputation يوصل حالة فيسوي disability. الdiagnosis يا أما direct examination of biopsy أو sinus discharge ناخذها نشوف هاي مثل ما نشوف هنا البايوبسي من المايسيتوما نشوف هاي البلاك جرانيولز ناخذ fine needle aspiration cytology. ممكن من الليجن مال المايسيتوما سويناها also بالاكتينومايسيس، نسوي culture اللي أخذنا السامبل مالتنا والسبيسيمن نسوي culture حتى نعرف أول شيء هي بكتيريا لو هي فنجاي، لأن التريتمنت مالتهم يختلف. ماكو serologic test والبي سي ار as usual هو الموست reliable. Regarding the treatment إذا كان bacterial cause فantibiotics combination for long term، أو إذا كان fungal infection فنستخدم antifungal combination ويا surgery. فنقطة أساسية إنه إذا كان fungal infection أكو surgical intervention plus antifungals، بينما إذا bacterial infection for example nocardiosis فالantibiotics ممكن كافية. Regarding prevention and control مثل ما قلنا شلون يصير transmission، نقطع السلسلة مال transmission اللي هي walking barefoot، نوقف walking barefoot نسوي فد education programs المفروض حتى نقلل من الانفكشن مال المايسيتوما. هسه فد هاي يلد جدول مقارنة بين النوكارديا والاكتينومايسيس، أخذناه بمحاضرة الاكتينومايسيس راح نعيدها هسه. الاكتينومايسيس أخذناها بذيك الليكتشر، محاضرتنا اليوم هي النوكارديا. أول شيء هي ايروبيك، فرق عن الاكتينومايسيس الانيروب، هذه acid fast stain، ديجي نوت acid fast stain هذه found in the soil، هذيك كانت normal flora موجودة بالفيميل genital tract، بالجي اي فلورا، بالانتستين يعني موجودة بالاورال كافيتي. هاي تسوي pulmonary infection بس تشبه التي بي، واللي فرقنا عنها هو النيجاتيف بي بي دي تيست. ممكن تسوي مايسيتوما، تسوي cutaneous infection، وتسوي CNS infection. والimmunocompetent patient تسوي قلنا الcutaneous infection بي. التريتمنت والسلفونامايدز والنيمونيك اللي هو سناب يشبه السناب شات، الاس فور سلفونامايدز والان فور النوكارديا. فس اس ان مال السلفونامايدز والنوكارديا، والاي بي اللي اخذناه بذيك الليكتشر كان فور اكتينومايسيس and treatment with penicillin V اذا نتذكره. سو سناب هو التريتمنت هذا النيمونيك للنوكارديا والاكتينومايسيس، النوكارديا بالسلفونامايدز والاكتينومايسيس with penicillin. This is also a high yield table diagram for gram positive frauds. تحديدا موضوعنا اليوم عن النون سبور فورمينج والايروبيك non motile nocardia asteroids. هسه عندنا 3 questions as usual. Question 1, your patient is a 75-year-old woman with fever and painful nodule on her forearm. She also has a non-productive cough that she says is worse than her usual smoking-related cough. She is taking high-dose corticosteroid, prednisone, for an autoimmune disease. Chest X-ray reveals a nodular lesion in the right upper lobe. A biopsy of the nodule on her arm was obtained. Gram stain of the specimen showed filaments of gram-positive rods. The rods were also weakly acid-fast. Regarding the causative organism, which one of the following is most accurate? فإذا نريد نسوي تحليل analysis لهاي الكيس، هي female عمرها 75-year-old عندها painful nodule بالفورارم، عندها non-productive cough، هي already smoker بس تقول إنه الكف مالتها worse than her smoking related cough. فعندها non-productive cough، عندها nodule على الفورارم، تاخذ immunosuppressor اللي هو corticosteroid اللي هو prednisone هنا، عندها autoimmune disease. chest x-ray عندها nodular lesion بالرايت upper lobe، فأخذوا sample من النوديول على الارم مالتها، جرام ستين طلع بوزيتيف، filaments in shape، weakly acid fast. فمعناها بما انه filament gram positive filamentous in shape يعني اما actinomyces يا اما nocardiosis. بس من قال لي it's weakly acid fast staining معناها اكيد هاي nocardiosis نحكي. بلس مسويت لي skin infection ومسويت لي pulmonary infection، يعني دا يقول chest x-ray طلعت لي nodular lesion أو cavitary lesion أو nodular lesion مو cavity هنا مقايل بالإكس راي بالرايت upper lobe. ف regarding النوكارديا شنو most accurate describes this organism؟ أكيد it should be B. Natural habitat of the organism is the soil. Question 2, regarding mycetoma, which one is incorrect؟ هو incorrect. It should be D.
الفنجل انفكشن مال مايسيتوما اللي هو المفروض نستخدم انتي فانجل بلس سيرجيكال intervention قلنا. Question 3. Regarding nocardia steroids, which one is correct? الجواب C. acid fast staining. صح هي partial acid fast staining بس البقية كلهم غلط. أول شيء هي gram positive rods هي aerobic عكس actinomyces هي non-mobile أو non-motile و it is not a fungus أكيد it's bacteria. And thank you.